اخيرا زياش غيخرج مع ديك تشيلسي، وهاد الخطرة نجح في الفحص الطبي، حيت واحد البرنامج في هولندا قال بلا هذاك الفحص راه فشل، ولكن طلع خبر خاطئ. وبالنسبة للناس اللي ما عجبهمش الحال على هاد الصفقة، فراه غالاتا سراي احسن من داك تشيلسي، وراه هاد النادي كيلعب في دوري الابطال، يعني راه من احسن الفرق في تركيا، وان شاء الله الا تالق يقدر يرجع لشي فريق كبير وغادي يساعد المنتخب المغربي في كاس افريقيا. حيت ما نساوش ان كاع داكشي اللي قدم مع المنتخب المغربي ومع ذلك انه كان غير في الدكة، اما دابا راه غيبقى يلعب اساسي وغيزيد في التنافسية. اما بالنسبة لسفيان امرابط فراه دابا ليفربول قد ضغط عليه، ولكن هو بغى مانشستر يونايتد، صافي هذا الفريق بغاة، ولكن خاص يحظي من انه يتقول، حيت دابا كيتسنى شي عرض رسمي من عند الشياطين الحمر، وراه الميركاتو قريب يسالي، داكشي علاش خاص يحسم الصفقة ديالو. اما بالنسبة لياسين بونو فراه فاش سالا الماتش ديال اشبيليا مشى للسعودية، صراحة باقي بغينا نشوفوه في اوروبا، ولكن هذا كيبقى الاختيار ديالو. وما نساوش انه غيلعب مع لعابه كبار بحال نيمار، كريستيانو، بنزيما وغيرهم الكثير. وهنا غيكون سالا الفيديو، ما تنساوش ديك المتابعة وشي like وتهلا.